تشاهدون اليوم الكائن الغامض الذي هاجم الماعز ليلا، إلى الظل الذي هاجم أحد الفتيات، وحتى الرجل الذي هاجمه شيطانا وهو نائم. أنا ولاء محمد، وأهلا بكم في قناة العالم الخفي. هذا المقطع الغريب والغامض يقال أنه تم تصويره في جنوب أمريكا، ويظهر فيه 2 من المزارعين يهرولون بعد سماع صراخ في قطيع الماعز خاصتهم. عندها شاهدوا شيئا أرعبهم. فهم يشاهدون جسما أسودا مشعر تعلق بأحد الماعز. هو لا يشبه أي حيوان نعرفه، ولكنه أقرب ما يكون لخفاش ضخم. حاولوا إسقاطه عن الماعز، فأصدر صوتا كالصريخ وفر بشكل مرعب. فهو يشبه الظل الأسود على الأرض. طارده المزارعون حتى هرب نحو نهر صغير ثم اختفى. بعدها أظهرت إحدى الكاميرات التي تم تثبيتها بالمكان صورة أخرى للمخلوق على صخرة أمام النهر، ولكنه ترك الجميع متحيرون من نوعية ذلك الكائن، وهل يندرج تحت كائنات ما وراء الطبيعة أم لا. هذا الشاب وبينما كان يقوم بعمل فيديو كول حدث معه شيئا مرعبا. فلقد تحركت قطعة ملابس على السرير. نظر بدهشة تجاهها، ففوجئ بالخزانة تفتح بعنف. قام ليتفقد المكان لعله يرى السبب. ولكن حينما نظر تجاه الكاميرا أصابه الفزع وهرب، ويبقى ما أفزعه لغزا حتى الآن. كاميرا المراقبة بإحدى المنازل التقطت الطفل بينما كان يلعب وحده. يقول والده: بذلك اليوم تركت ابني مع جدته ولم يكن أحد سواهما بالمنزل، ولكنه كان يقول لجدته أنه كان يلعب مع صديقه. فقام والده بمراجعة الكاميرا ليعرف من يكون صديقه هذا وكيف دخل المنزل دون معرفة الجدة، فشاهد ما أصابه بالصدمة. فبالفعل التقطت الكاميرا طفلا يشبه إلى حد كبير طفله، حتى أنه يرتدي نفس التيشيرت الخاص به. تلك الفتاة كانت تجلس على السرير بغرفتها، وفجأة أغلق الباب. ظنت أن الهواء قد أغلقه، فخرجت فلم تجد أي رياح. وعادت لتتصفح هاتفها على سريرها، فأغلق الباب مرة أخرى. تحيرت الفتاة وذهبت لفتحه، ولكن هذه المرة حدث معها شيئا مرعبا. فلقد هاجمها ظل أسود ودخل بجسدها. يا له من شيء مرعب. بعد مشاهدتك للمقطع الآتي ستفكر في تشغيل الأضواء هذه الليلة ولن تنام في غرفة مظلمة. فكاميرا المراقبة التقطت شابا ينام بكل هدوء
قبل أن يمسه شيئا ما أثناء نومه فيوقظه مفزوعا، ثم أمسكه ذلك الكائن من قدميه ورفعه عاليا. ولكن الشاب حاول الإفلات من ذلك الكائن بكل ما أوتي من قوة، وذلك ليتجنب نهاية لربما تكون كارثية. بعدها كثرت الكوابيس للشاب، وبعد بضعة أيام التقطت كاميرا المراقبة أمام المنزل هذا الشيء. فلقد التقطت كائناً ضبابياً يركض مخترقاً جدار المنزل نحو الخارج. فهل هذا نوع من الجن المؤذي؟ شاركوني برأيكم. هذا المقطع قام بتصويره شابين في سانتياغو، كانا يستكشفان قناة مياه جافة، ولكن انتشر عنها كثير من الأساطير تقول أنه بأطراف قناة الماء كانت توجد أشجار التين. كان هناك مخلوق مرعب يعيش بين الأشجار، وكل من يحاول الاقتراب منه يقتل بضربة برق. لكن الشباب لم يكترثوا لذلك وذهبوا هناك. ووسط الظلام شاهدوا شيئا مظلما لم يعرفوا هويته، وفجأة ضرب البرق المكان وأضاءه، وشوهد مخلوقا قزما أسود اللون، فهرب الشباب من المكان مذعورين. أحد الأشخاص بالمكسيك وبينما هو بحديقة منزله شاهد رجلا غريبا يمشي من بعيد، ولكنه تعجب من مظهره ونظراته الزائغة لكل اتجاه. ولكن عند تصويره لذلك الرجل لم يكن يعلم أنه سيلتقط ما يفزعه. فلقد شاهد ذلك الرجل يخترق إحدى الجدران مما أصابه بالرعب الشديد. يقول الرجل أنه منذ فترة قريبة فقد شابا حياته بذلك الحي، فهل من الممكن أن يكون ذلك الكائن قرين المتوفي أم هو كائن من الجن المتجسد؟ شاركوني برأيكم. إحدى الفتيات تقول أنها سمعت صراخ فتاة في الصباح الباكر، وحينما خرجت لترى من تكون هذا ما شاهدته. فلقد شاهدت امرأة ولكنها كانت تتحرك حركات غامضة وغير طبيعية، ولكن المرعب أن عيونها كانت تومض، وهو شيء غير طبيعي. بعض الجيران القريبون من المكان وصفوا تلك الفتاة بأن وجهها كالجمجمة وعيونها ناصعة البياض، كما أنهم قالوا أنها اختفت تماما بعد ذلك وكأنها لم تكن، وتبقى حقيقتها لغزا محيرا. هذا المقطع تم تصويره في تشيلي. يقول أحد الأشخاص أنه يعاني مع أسرته في منزل تستخدمه والدته في التدريس، ولكنهم يشتكون من تحركات غامضة وأصوات لا تفسير لها، فقرر تركيب كاميرات بأنحاء المنزل، فالتقطت مقاطع أصابتهم بالذعر. يقول الشاب أن كلا التسجيلين حدثا تلو بعضهما. فبينما كانت والدته تقوم بالتدريس عبر ظلاً داكناً من أمامها دون أن تشعر. ثم ظهر الظل الأسود يعبر من غرفة الطفل. بعدها ظهر ظل أبيض يسير في الغرفة. يقول الشاب أن خالته قد توفيت قبل أسابيع قليلة، وتزامن مع وفاتها ظهور تلك الظلال الغامضة. التقطت إحدى الفتيات في إندونيسيا مقطعاً مرعباً، فبينما كانت العائلة مجتمعة ويوجد بينهما العديد من الأطفال، فوجئت الفتاة بما يشبه طفلة صغيرة تتابعهم من خارج النافذة. لا تعرف الفتاة من تكون تلك الطفلة، خصوصاً وأن تلك النافذة بالطابق العلوي،
ولا يمكن لطفلة عادية بالتواجد خلفها دون معرفتهم. هذا الفيديو تم تصويره في تشيلي، فبينما كان هذا الرجل يصور مجموعة من الأطفال يغنون، التقط ما هو مرعب حقا. فلقد التقط ظلين شفافين يسيرا أمامه، ولا يعرف نوع تلك الكائنات على وجه التحديد. أحد الأشخاص يشتكي من كثرة الأحداث الغامضة التي تحدث بمنزله، من تحرك للأشياء وحتى أصوات غامضة، ولكن استطاع أخيراً التقاط مقطعاً بالكاميرا لما يحدث معه. فلقد تحرك قفل باب الحمام للأعلى والأسفل، وكأن هناك كائناً خفياً يمسك به ويحركه. هذا الطفل تقول والدته أنها أعطته هاتفها ليصور نفسه كما أراد، ولكنها عند مراجعة ما سجله الطفل شاهدت ما أرعبها. فلقد شاهدت ظلاً أسود يقف خلف طفلها. ارتعبت الأم وتساءلت: هل لربما الظل لجدة الطفل، أم هو كائن من كائنات ما وراء الطبيعة؟ كاميرا المراقبة المثبتة أمام أحد المنازل سجلت مقطعاً مخيفاً، فبينما كان الفناء الخلفي فارغاً ولا يوجد به أحد، ظهر ظلاً على الأرض كما لو كان شخصاً واقفاً، وظهر جرماً سماوياً أبيض اللون تزامناً مع ذلك الظل. وحينما شاهد صاحب المنزل ذلك المقطع، حاول محاكاة الظل، فذهب للفناء الخلفي ووقف بنفس المكان مع وجود نفس الإضاءة، ولكن لم يتشكل له نفس الظل، فأيقن أن الظل لكائن من كائنات ما وراء الطبيعة. مجموعة من الشباب ذهبوا لاستكشاف منزل مهجور، ولكنهم تمكنوا من تصوير ما تقشعر له الأبدان. والله بفتكرون شيء، والله مفيش حاجة فوق. الحمد لله على الباب. للوهلة الأولى تعتقد أن تلك الشخصية لواحد من المتواجدين، ولكن بالتدقيق ستجد أنها لظل أسود يشبه البشر، لكن المرعب أنه من دون رأس. أحد الأشخاص كان يسمع ضجيجاً يأتي من إحدى الغرف، قام بتشغيل الكاميرا وذهب ليرى، فسجلت الكاميرا ما تقشعر له الأبدان. فلقد رأى الآلة الرياضية تعمل وحدها، ولكن ليس هذا وحسب. حينما أصيب بالذعر وهرب، قام بمراجعة الفيديو واكتشف فيه وجود ظل مظلم يجلس على الأريكة، والذي لم يشاهده وقتها. وبمرة أخرى سمع صوتاً يأتي من الخزانة، فقام بتشغيل الكاميرا، وحدث معه ما لم يتوقعه.
فلقد فتحت الخزانة وتحركت بعض الملابس بداخلها، ولكن سرعان ما حدث ما هو مرعب أكثر. فلقد شاهد وجها شاحبا ومرعبا يطل عليه. قام ليرى من يختبئ بالخزانة، فتش كثيرا ولكنه لم يجد أي أحد. يتضح من خوف زوجته أنه ليس تمثيلا. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم.